مازال نسيتها، هو la promotion ديال ال tourisme interne، ديال السياحة الداخليه. انا ما شاهدته بمدينة فاس، l'ONMT elle finance un CRT فاقد للشرعيه. l'ONMT elle finance des actions اللي داروا في مدينة فاس مؤخرا. راه جا واحد وعندي اسئلة في هذه القضية دي لم اتوصل باجوبة عنها. مؤخرا استدعي avec un conflit d'intérêts، استدعي واحد من قلب CRT الفاقد لشرعيته، استدعى مغني اللي حتى هو ليس فيه اجماع، واللي في المواقع التواصل وقع عليه مشاكل. الا كنا باغيين، لان ملي كنبغيو نسوقوا واحد الوجهة تنسوقوها بذاك الوجه. الا كان ذاك الوجه يعني موضوع شي حاجه، يعني بحال تنسوقوا ذاك الوجهة بداك السلبية ديال ذاك الوجه. وبالتالي اعتقد، السيدة الوزيره، انا كنشكركم على التشاركيه ديالكم، تنشكركم على الانفتاح ديالكم، تنشكركم على بزاف الحوايج، ولكن راه خصنا نصحوا واحد العدد الاشياء، لان لا يمكننا ان نشتغل بادوات اللي هي يا اما فاقده الشرعية يا اما متمرده. لانكم كنتم في حرج، السيدة الوزيره، مع السيد المدير كاين وانا لازلنا. دابا كانت غير لجنه، دابا جوج لجان طلبوه، جوج لجان طلبوه، ومع ذلك انا لا زلت املا ان le top management ديال la RAM يجي لعند.